الطبيب خرج عند الراجل قال لي اش غنقول لك اسيدي، مراتك درنا اللي علينا ولكن. وينقز الراجل قال لي لا عافاك ما تقول والو، دير مجهودك اسيدي، ما يهمكش الفلوس، هادي راه مراتي حبيبتي نور قلبي، موت 3 ديال الوليدات ديالي وباقا صغيرة عندها غير 40 عام. السيدة هي بدات كترمش، بدات كتحل عينيها، قالت لي لا يحييك ولا يطول الزمان عليك حتى 40 عام، ياك ديك السيمانة عاد باش كملت 24 عام. يهودي ترشح في واحد المنطقة، قال لهم غنبني لكم المدارس والسبيطارات. انجح فعلا، بنى لهم المدارس والسبيطارات. دوز المدة ديالو حتى يترشح، قال لهم شوفوا غندير لكم الطريق وغندخل لكم الماء والضوء. وفعلا ملي نجح دخل لهم الماء ودخل لهم الضوء. المرة الثالثة قال لهم عندي لكم واحد المفاجأة، إلا نجحت مفاجأة كبيرة. صوتوا عليه، اليهودي نجح. جاو عنده قال لي شنو هي المفاجأة؟ قال لهم غنسلام. قال لي حنا مزاوقين فكرة ما بقى يهودي. ميريكاني وفرنسي ومغربي، ومن اللي كيحضر المغربي ماشي ايتها حاجة. هاد 3 خرج ليهم جن عفريت، اخرج ليهم في البحر، قال لهم شوفوا اللي لاح شي حاجة في البحر وجبتها غنفضيه نضيه. اتلاح الفرنسي، هز واحد الفيليل لاحو في الماء، فرمشة عين العفريت جبد داك الفيليل. الامريكي هز برا لاحها في البحر، العفريت قل من ثانية جبدها. المغربي بقى بوحدو، خاف على راسو وهز واحد الحاجة بيضاء ولاحها في الماء. العفريت نهار هو يقلب ما لقاش ويخرج عندو، قال لي ما لقيتاش، دخلنا عليك بالله اشنو اللي حتيه في الماء؟ قال لي فانيده ديال دوليبران. وحده كتخون راجلها، في هذيك اللحظة هو بدا يدق الراجل، تخلعت بدات كتقول اني ما كرهتش نتعتق من هاد الحالة، واللي بغى يوقع يوقع، يا ربي ما تحشمنيش في هاد اللحظة، انا ما كرهتش اي حاجة غير ننجا غير ننجا. ويخرج لها واحد العفريت قال لها شوفي بغيتي تنجاي؟ قالت لي اه. قال لها ولكن بشرط. قالت لي شنو هو؟ الشرط اللي بغيتي نديرو. قال لها من هنا عامين غنقتلك في البحر. قالت لي ماشي مشكل، من هنا عامين يحل الله. صافي في ديك اللحظة العفريت هز داك الخائن دا بعيد، المراة حلات على راجلها، ما كاين حتى مشكل، هاني الامور، دازت الامور. دازت عامين، كانت واحد الرحلة في الباطو في البحر، تجمعوا العيالات بزاف وبغاو يمشيو للبحر. جاو عند ديك السيدة اللي كانت خانت، قال لها تمشي معانا انت صاحبتنا، بغينا نديرو واحد الرحلة. هي تفكرات ديك القضية ديال العفريت، قالت واقيلا غيكون نسات العفريت مقابلني انا. مشات مع صحاباتها، توسطوا في البحر، هو يخرج ليهم العفريت جا عندها، قال لها دابا دازت عامين خصك توفي بالقضية ديالك، اليوم غتلاحي في البحر تموتي. قالت لي انا ماشي مشكل، ولكن هاد العيالات اش داروا؟ حرام يضيعوا بسببي انا. قال لها حرام يضيعوا؟ قال لها هادي عامين وانا نجري ونجاري باش جمعتكم كلكم بنات الحرام، راه كلهم بحالك. الراجل جاي يجري، دفع الباب دخل، حتى قالت لي تا مالك، تا مالك مرتو، قالت لي تا ياك ما كاين باس. قال لها الوالدة ماتت، الوالدة ماتت. قالت لي وشوف انا دابا باقا ما قاداتش راسي، انا غنمشي للكوافور نصاوب شعري. قال له غنتعطلو. قالت لي وانا نمشي بحال هكا يضحكوا عليا الناس. مشات صوبت شعرها جات، قالت لي وبلاتي نسيت ما صلحتش الجلابه والتكشيطه ديالي. قالت لي واش غادي للعرس؟ قالت لي شحال ما مشيت ونهار نمشي بلي يضحكوا عليا. قادة الجلابه، قادة التكشيطه، وتقول لي اسمح لي نسيت ما عزيتكش، البركة في راسك من جهة امك، والله الا خالتي كانت عزيزه عليا. قال لها اش من امي؟ امي راه باقا حيه، راه امك اللي ماتت. قالت ليها شنو؟ امي ماتت؟ واه يا ناري، واه يا ناري، امي ماتت. بدات كتنتف في شعرها وشرقات في حوايجها. قالت لي يلاه نجريو نجريو نمشيو دابا عند امي. قال لها شوفي عليا بعلي اليمين وباش كيحلفوا الرجال موش الغامينه في الارض، لا مشيت دابا تنمشي للحمام نسخن عظيماتي عاد باش نمشي انا وياك. قال لها بغيتي خوتك يضحكوا عليا يقول لك خانس. واحد قال صاحبو وتش ولا زهر عندي عوج. قال لي مالك؟ قال لي انا ماشي بحال المدام. قال لي تا شنو كاين؟ قال لي المدام على زهر عندها، قال لي لقات ديك السيمانة لقات خاتم ديال الذهب ملي قيساتو وجا قدها، والبارح ولقات ايفون بكارطونتو باقي جديد ب chargeur و. صاحبو قال لي سبحان الله العظيم. قال لي وانا؟ قال لي ما كنت. قال لي ولقيت الصباط تحت الناموسيه ديالي ملي قيستو لقيتو صغار مني. صاحبو قال لي وهذاك راه الزهر، مشى ونسى صباطو تما. واحد خونا جالس كيصيد في البحر ويلوح الصناره، اطلع واحد البوريه، يلا شده حطها حداه وبدا يخمم. قال هاد البوريه غنديها غدا ديال الوليدات تبارك الله غتكون فيها شي 3 كيلو، ولكن خاصني البوطه، والبوطه غلات، والزيت كي غندير لهاد الزيت، وعاد باش خصني نزيد عليها، بغيت ندير شي حاجة اخرى معاها ثاني خصني خضيره، ولا بغيت نديرها في الفران، بزاف عليا هادشي. ويشد الحوته ويلوحها في البحر، غير طاحت الحوته في البحر وهي تحل عينيها وقالت ليه الله يخلي لنا عمي اخنوش.